تخيل معايا غير 30 push-up كل صباح ملي تفيق، واش تقدر تبدل ليك حياتك وفورمتك. بزاف كيسحاب ليهم خاصك بزاف ديال السوايع في la salle باش تبان النتيجه، ولكن الحقيقة هي ان الاستمرارية في الحركات البسيطة هي اللي كدير الفرق. اجي نشوفوا شنو غيوقع لجسمك في 30 يوم. في الايام الاولى غتحس بالحريق في كتافك وصدرك، حيت 30 push-up غتجيك قاصحة في الاول، وغيبان لك باللي الجسم ديالك باغي يحبس. هاد الوجع هو الاشارة باللي العضلة اول مرة غدير مجهود، ولكن كمل ولو غير 10 ب10. من بعد 15 يوم غتبدا تلاحظ باللي غتولي دير 30 push-up، ولكن ما غتبقاش تحس بالالم اللي كنتي كتحس به من قبل، والجسم ديالك غيبدا يوالف على التمرين وتولي ديروه بسهوله، والصدر ديالك غيبدا يتزاد في الحجم مع الوقت. ملي غتكمل 30 يوم وتوقف قدام المراية غتلاحظ ثلاثة ديال الحوايج، حيت كتافك غيوليو محلولين والظهر مقاد، وحتى العضلات الصغار في صدرك وكتافك غيوليو قاصحين، وغتكون غلمتي المماطله وربحتي عادة صحية جديده. واحد الحاجة مهمة بزاف باش نختموا الفيديو، وهي 30 push-up ما غتردكش بطل العالم، ولكن غتبين ليك باللي القليل المداوم كيدير نتائج واعرة بزاف، والجسم ديالك هو الاستثمار الوحيد اللي ما كيخسرش. ايوا شكون غيبدا معنا التحدي؟ وإلا وصلتي حتى لهنا خلي معاك like الفيديو باش يطلع للناس كتار وكل شي يستافد، وتابونا في القناة وتسناو الفيديو الجاي.